السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع جديد قناة أبو بهادي للتكييف والتبريد. اليوم سنتكلم على التايمر. هذا هو التايمر الذي يكون في الثلاجة المؤقت، أو التايمر الذي يتحكم في إذابة الثلج في الثلاجات النون فروست. فسأتكلم بتوضيح عن الأعطال وعن المشاكل وعن طريقة عمله وكيف تجربة هذا التايمر. فالتايمرات تختلف في الشكل بالنسبة للثلاجات على حسب موديلات الثلاجات، بالنسبة ل LG أو سامسونج أو ثلاجات الموجودة في السوق، أو ويلبول أو الشركات العالمية. فكل تقريبا شركة عندها موديل بالنسبة للتايمر والشكل الذي تعمل عليه. فهذا سأقول تقريبا بالنسبة للبرنسيب أو العمل المعمول عليه بالنسبة للتايمرات كلها، فهي تقريبا نفس الوظيفة. فتقريبا الوظيفة هي مدة إذابة تشغيل إذابة الثلج بالنسبة في السخان على مستوى الثلاجات النون فروست. فهو يعمل على الثلاجات النون فروست وليس الإلكترونية، لأن الإلكترونية لديها تقريبا تايمر داخل في الكارت الإلكتروني. بالنسبة كما تكلمت، هذا التايمر سأتكلم عليه تقريبا كيف يعمل وما هي المعلومات التي ممكن أنك تحصل عليها في هذا التايمر. كما لاحظ التايمر مكتوب عليه معلومات سأقوم بتوضيحها. فهذه المعلومات كما لاحظ، هذا التايمر تقريبا يتحمل 15 أمبير. بالنسبة للكمبروسر الذي يعمل عليه تقريبا فهو التلت. الكهرباء 220 الهرتز 50-60. بالنسبة لساعات التي يعمل عليها تقريبا فهي 6 ساعات، يعني كل 6 ساعات يعمل التايمر، يقوم بعملية التسخين أو الديجيفراج في الثلاجة. تقريبا في التايمرات تختلف، ممكن تحصل 6 ساعات وفي بعض المرات ممكن تحصل 7 ساعات على حساب، قلت لك على حساب الثلاجات. بالنسبة لهذا 21 المينت، هذه بالنسبة لمدة عملية الديجيفراج أو التسخين لإذابة الثلج. بالنسبة لهذه الخريطة، ففي بعض التايمرات تحصلها موجودة، وفي بعض المرات التايمرات لا تحصل تقريبا الأرقام فقط، وفي بعض التايمرات تحصلها الصينية، تحصلها مكتوبة تقريبا بالصينية. فلا تعرف، حصلت أنه في ناس تقريبا مشتركين يشتكون من الأرقام أو كيف عملية تحديد أطراف التايمر التي تعمل. فتقريبا هذه الأرقام من 1 إلى 4، فهي أغلب الأرقام الموجودة في التايمرات. فسأقوم بشرح هذه الأرقام. كم لاحظ عندنا هذا الموتور، هذا الموتور فهو الذي يقوم بلف الأقطاب من الداخل. سأقوم بشرح تفصيلي على هذا التايمر، وفي شرح تفصيلي على الكمبيوتر، شرح توضيحي كيف يتم. فكما لاحظ عندنا هذا الموتور هو هذا الذي يشتغل ويقوم بلف دواليب مسننة، وبالتالي يقوم بتغيير الكونتاكترات، سواء الكونتاكترات هم من 1 و2، بين 1 و2 و1 4، فإنه يقوم بتغييرها سواء على التبريد أو على التسخين. سأستمر في الشرح. كما تكلمت بالنسبة لهذا التايمر، فهو الكهرباء تكون كملاحظ عندنا هذا رقم 2 وهذا رقم 1 ورقم 4 ورقم 3، كل واحد مصنف على الجهة التي يكون موجود فيها. فعندنا هذا الوسط 1 و3، فهي الكهرباء الرئيسية 220 التي تدخل على الموتور هذا. بالنسبة لهذا الكونتاكتر فهو كونتاكتر اشتغال الكمبروسر عادي، وبالنسبة لاثنين فهو التحويل من التبريد، في المدة التي يقوم تحويل الكونتاكتر على 2، فهذه هي عملية الديجيفراج أو عملية التسخين تكون على مستوى هذا الكونتاكتر. فطريقة التجربة
كيف يتم تجربة هذه الأقطاب. سأقوم بشرحها. لاحظ الآن كيف نتم تقديم. أول شيء نلاحظ نقوم بتشغيل الماتريكس. أول شيء كما تكلمت بالنسبة للبوبينة التي يعمل عليها الموتور هذا، فتعطينا تقريبا صفر. يعني لو أخذت هذا بأنه توصيل، يعني هناك بوبينة موجودة، فهذا عملية الموتور إنه يعمل. فلما تسوي عليها الطريقة هذه فإنه يعمل. وفي طريقة ثانية لو تبغى تتأكد من أنه يشتغل، تقوم بتوصيل الفازة والنتر على مستوى هنا، فتحس ان الموتور هذا الخلفي يشتغل وتسمع تقريبا صوت رنة زي كده، بان الموتور هذا الداخلي يعمل. ثاني شيء لو تبغى تتأكد من أين مكان التبريد أو التسخين، فكما لاحظ كمان لما نتكلم على المؤقت هذا الذي يلف، فيمكن لفه بيدك كما لاحظ هذه المدة، فهي عملية تشغيل الكمبروسر على التبريد، وتكون على مستوى الرقم 4. لاحظ على الرقم 4، فهي هذه العملية. لكن العملية إذابة الثلج فهي تكون في علامة موجودة هنا. نلاحظ هذه العلامة لما ترتبط بهذا المكان فإنه تحصل عملية إذابة الثلج على مستوى رقم 2. فلو لاحظت أن في الوقت هذا الذي يكون فإن الكونتاكتر كما نلاحظ أسفل هذه، سأقوم بالتقريب بين 1 و4 سيعطينا توصيل. لاحظ أعطانا 0، يعني هناك توصيل، فبالتالي فهو يعمل الكمبروسر على عملية التبريد. في هذه الحالة سنقوم ولو لاحظنا بالنسبة للكونتاكتر الثاني التسخين فإنه لا يعطينا شيء. نلاحظ ما يعطينا شيء، فبالتالي أن هذا الكونتاكتر مرتبط، لكن هذا الكونتاكتر فهو مفتوح. سأقوم بتقديم عملية الإذابة. كما لاحظ ستسمع تكة، فهذه التكة فهي عملية إذابة وصل وقود، وتقريبا وصل وقت إذابة الثلج. نلاحظ لما سمعت هذه التكة فإنه كما نلاحظ وصل نفس المستوى هذا إلى هذا العلامة المؤشر، فهذا هو وقت إذابة الثلج وتشغيل السخان. الآن سنقوم بتجربة الأقطاب التي تكلمت عليها بين 1 و2. سنلاحظ أعطانا الأمس، فهذا دليل على أنه انتقل لعملية إذابة الثلج. فلو لاحظنا عملية الكمبروسر في هذه الحالة فإنه هو متوقف. كما نلاحظ لا توجد أمس في هذه المرحلة، فهو في عملية إذابة الثلج وتوقف الكمبروسر. فهذه المدة التي تكلمت عليها تقريبا كل 6 ساعات في اليوم يشتغل هذا النظام، فيعمل على 21 دقيقة تقريبا. يعني الدقيقة لو تكلمت على 21 دقيقة فهو لا يعمل على 21 دقيقة، فتقريبا المدة التي يعمل عليها تقريبا هي تقريبا ممكن 10 دقائق. لكن لما يسوي إذابة الثلج فإن الديفرستر يقوم بحس الحرارة، فيقوم بتوقيف السخان، وبالتالي لما يتوقف السخان فإن التايمر حتى يكمل المدة هذه 21، فبالتالي يقوم بتغيير لعملية التبريد. كما لاحظ هذه التكة، فبدأت عملية التبريد الآن. فهذه هي طريقة تجربته وكيف يعمل وطريقة تغيير. فهذا يعمل أوتوماتيكي من الداخل عن طريق الأسنان. سأوضح لكم طريقة الأسنان كيف تعمل من الداخل. سأقوم بفتحه،
يعني بعد ما المشتركين سألني هل أقوم بتغييره، فوقتها لا تستطيع أنك تغير، فإنه يقوم بتغييره أوتوماتيكي. فلا يعني لو حصل فيه تقريبا مشكل ولا شيء فإنه لازم يتغير. بالنسبة للأعطال التي ممكن إنها تحصل على مستوى التايمر سأتكلم عليها بالتفصيل. أول شيء الأعطال ممكن إن هذا الكونتاكتر لما تيجي عملية الإدابة فإنه لا يعمل، وبالتالي يعني يكون الكونتاكتر من الداخل محترق. فلما يكون الكونتاكتر محترق فإن عملية الإذابة لا تتم، وممكن إن الكمبروسر يتوقف عن الاشتغال، لا يشتغل، فنتأكد بأن هذا التايمر فيه مشكل يجب تغييره. في حالة ثانية بعد المرات إنه يعني التايمر هذا ينحرق، يعني الموتور ينحرق، فبالتالي تصبح الكهرباء موصلة على طول على مستوى هذا الكونتاكتر، فيفضل الكمبروسر يشتغل بدون توقف، وبالتالي يتكون تراكم الجديد على مستوى المبخر، فتتم عملية توقف التبريد. بالنسبة الحالات الثانية هو أن التايمر يعني كما تكلمت احتراق على مستوى الأقطاب الداخلية بالتالي يتوقف، أو احتراق على مستوى الأقطاب وبالتالي فإنه يعمل، وبعد المرات إنه يعمل يأتي إلى اللفة الإذابة الثلج ولا يعطي إشارة للسخان أنه يشتغل، وبالتالي يعني توقف تقريبا 21 دقيقة ولا يعمل الإذابة، ويشتغل الكمبروسر مرة ثانية فيحصل الثلج، وبالتالي تراكم ثلج على ثلج فإنه يتوقف. هذا كل شيء بالنسبة للأعطال التي ممكن أنه يحصل فيها. الآن سأقوم بفكه من الداخل تقريبا لمعرفة كيف تتم هذه العملية، عملية الإذابة. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات، وشكرا لكم جزيل الشكر.